Ça va? J'ai juste un peu mal au ventre. Je crois que t'es enceinte. Tu connais le nom du père, n'est-ce pas? Tes parents sont anéantis. Tu les as humiliés. نوضي ورينا شكون هو باه. تيقولوا باللي هاد التربيه ولدك. ما عندك مناش تخافي. قلب على خدمه. ما محتاجاش العوين. غنخليك دوزي عندي يومين ولا 3 ايام على ما ترجعي لداركم ولا تقلبي على هذاك اللي حملك. بقى معايا حياته غتضيع ولا عطيتو عمرني ما نعرف شنو غيكون. مازال تقدري ترجعي. حتى حاجه، يعني ما سولنيش، يعني باقي غضبان عليا حيتاش انا ولدي شديتو تتحديت بيه كلشي. صافي كتثبت ملي كتم جيه باش تثبت كتلقى الوالده وجدات ليها هاد شويه اولا هاد الفتحات ولا هاد جدار الرحم ما كانش. من 4 ولا 5 ويبقى هو كيدور libre، وهذوك النساء اللي محملهم هما واحلين في الوضعيه ديالهم. براسي انا من في عداد الموتى. ايوا كاين هاد الشيء ولا لقيتك هنا ياك خليتك في الدار مضروبه. كنا كنديرو حتى حاجه على والو، كتبقى تهدر انت تهدر وتولي تضربنا. ما كندير في رمضان انا كنصيب الحوت، انت هزيتي رجليك ضربتيني لهنا. ما عمرني تفكر داز عندي شي حاجه زوينه. انا براسي كنجلس كنقول بغيت غير نتفكر شي حاجه دازت في حياتي زوينه وما كنلقاهاش.